السلام عليكم، اهلا بيكم في مطبخي. تعالوا النهارده نعمل طاجن شتوي كده. نعمل طاجن فاصوليا بالسجق، مش هنعمله المره دي باللحمه. جربوها بالسجق المره دي، هيعجبكم جدا وهيعجب الاولاد. خفيف زي ما قلت لكم، ينفع في الشتاء. طاجن شتوي كده يدفي، حلو مش وحش. ناكلها جنب رز، جنب عيش، إيه اللي يعجبكم. يلا بينا على الطريقه. ده كيلو من السجق، تمام. قطعته مكعبات صغيرة او ايه، قطع صغيرة يعني. الواحدة قطعتها على 3، تمام. حطيت شوية زيت كده في حلة، سخنت الحلة كويس الاول وحطيت شوية زيت، ونزلت بالسجق وابتديت اشوح فيه، تمام. عايزة النار تكون عالية عشان ما ينزلش مية. لو نزل مية معانا يبقى نصفي الايه، المية اللي نزلت دي معانا، عشان انا عايزة اديله تحميرة او تشويحة تكون حلوة. ابتدي اقلب فيه كده زي ما انتوا شايفين. خلاص قلبت فيه لحد يسر خالص ونزل كل ميته وشرب الميه بتاعته كمان. لو ما شربش الميه زي ما قلت لكم نصفي الميه دي. بعد كده حضرت بصلايه فرمها فرم ناعم، نزلت بيها على السجق واقلب فيهم كده هما الاتنين ياخدوا تشويحه حلوه ويختلطوا مع بعض. بعد كده هنزل بفصين من الثوم او 3 فصوص كبار يعني حلوين كده. ابتدي برضو اقلب فيهم لحد ما يندمجوا وريحتهم كلهم تظهر مع بعض. هو الثوم زي ما انتوا عارفين مجمد، ده قرن فلفل حامي كده، اللي بيحب السبايسي عايزين تزودوا زودوا. اديلهم تقلبتين كلهم على بعض كده. بعد كده انا عندي طماطم معصوره، نزلت بيها على السجق بتاعنا. ابتدي اشوح كده. لو حسيت ان اللون فاتح ازود لها معلقتين من معجون الطماطم او صلصه الطماطم المعلبه. غطي عليهم لحد ما يتسبكوا. اتسبكت الصلصه زي ما انتوا شايفين ما شاء الله، تمام. الشكل حلو والريحه كانت جميله جدا والطعم كان جميل. ابتدي بقى نبخر بهارات بسيطه، عباره عن شويه كزبره ناشفه، شويه فلفل، وشويه كمون طبعا عشان ما ننساش ان دي بقوليات عشان ما تتعبش معدتنا تعمل لنا انتفاخ. نحط لها كمون ونملح المقدار بتاعنا. ممكن نحط مكعب من المرقه لو حابين. نقلب كده كل المقادير مع بعضها. وبعد كده هننزل بالايه، بالبصل بتاعنا. عندي هنا نص كيلو من الفاصوليا. سلقته الاول، بنقعه في ميه سخنه عشان ما يتفتحش معانا، ميه مغليه، واسيبه. وبعد كده اغليه لحد ما ايه، يطرى معايا حوالي 90% او 95%. خليها 90% عشان ما يتهرش معانا ما يتهرش ايه، لان لسه هنسويهم مع بعض. قلبت كده الفاصوليا مع خلطه السجق زي ما انتوا شايفين. هنزودها بقى ميه او شوربه، ايه اللي موجود عندنا، تمام. ومنكترش ميه لان احنا ده طاجن والسجق مستوي والفاصوليا شبه مستويه، يعني احنا عايزينهم ايه، يغلوا ويندمجوا مع بعض كده. ان هو الصوص يتقل شويه في الايه، في الفرن. هديله غلوه كده. هظبط ملحه طبعا الاول. بعد ما نظبط الملح بتاعه هنغطيه يغلي غلوه واحده، ونكون طبعا مولعين الفرن بتاعنا في الوقت ده. انا الخطوات دي عملتها قبل ما اروح الشغل، تمام. يعني لحد ما حطيته في الطاجن، كان الكلام ده الصبح قبل ما اروح الشغل، تمام. حطيته كده غلي معانا اهو. حطيته في الطاجن وسبته لحد ما جيت من الشغل. لما جيت من الشغل ولعت الفرن، سخنت الفرن كويس قوي، وحطيت الطاجن في الفرن لحد ما تسبك معايا وتقل معايا وكله استوى وخد لون حلو مع بعض. شايفين؟ احنا ممكن نكمل الاكله في الشكل ده، بالشكل ده، ما نحطهاش في الطاجن، ما نحطهاش في الايه، في الفرن. ممكن نكملها التسويه كلها على الايه، على البوتاجاز. حطيت كده قرن الفلفل او ثمره الفلفل على الوش. هنا بوزع كله مع بعضه عشان ما يبقاش فيه تركيز للصوص في حته معينه وتركيز للسجق في حته معينه. بوزع الايه، التركيزات بتاعتها. هنا بعد ما خد لون حلو معايا كنت حضرت رز وشويه خضار كده مشكلين. جربوا الوصفه الجميله دي ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله هتعجب الاولاد. جميله جدا وخفيفه. كلنا بنحب الفاصوليا، انا بحب الفاصوليا البيضه كتير كتير عن الايه، عن الخضر. جربوا الطبق ده او الطاجن ده واشوفكم فيديو جديد. باي باي.